السلام عليكم الاخوان. ان شاء الله نكملوا التمرين اللي كنا خدمناه في الحلقه الثالثه. هذا التكمله ديال السؤال الثاني. دابا قال لك on veut ramener les niveaux du mercure dans les deux branches dans un même plan horizontal en versant de l'incolle dans le type. قال لك calculer le volume d'alcool nécessaire pour obtenir ce résultat. دابا كما عقلتوا في الاول، السؤال الاول الشكل ديالنا كان بحال هكذا، كان فيه غير لو والميركور، ولكن في الشكل الثاني قال لك اون فو رامني لي نيفو دي ميركور دون لي دو برونش، يعني غيوليو في ميم نيفو. يعني انا كان 3 كبر من جوج زائد 3 كبر من زائد جوج، هنا غيوليو متساويين، غتولي لينا زائد جوج كتساوي لينا زائد 3 كتساوي زائد 3. ولكن كيفاش غتولينا كيفاش غتولينا كتساوي زائد جوج زائد 3؟ غنزيدو واحد الفوليوم ديال لانكول، حيت هنايا كما كتشوف في الاول كان عندنا خاوي، مع غنزيدو هنا لانكول واحد الفوليوم ديال لانكول، غتهبط مع لانكول شويه ثقيل، تهبط لينا هاد البوين، وغيهبط الميركور غيطلع منه وغيطلع الجهه الاخرى، يعني غيولي هاد النيفو مقاد مع هاد النيفو. كما قالوا لينا في التمرين غيوليو في ميم نيفو لي دو برونش. وقال لك هنايا هاد الفوليوم اللي غنزيدو هنا ديال لانكول باش غيوليو في دو برونش، قال لك خاصنا نحسبو نكالكيلو. يعني الا بغينا نحسبوا الفوليوم اش كيساوي؟ الفوليوم كيساوي الهوتور فوا لا سيرفاس، والهوتور اللي غناخدو هو هاد الهوتور ديال لانكول، يعني زاد 4 موان زاد 3 فوا لا سيرفاس يو ديال التيوب. يعني المجهول ديالنا اللي عندنا هنا، المجهول الوحيد هو زاد 4 موان زاد 3، اول مجهول واحد. يعني غنستعملو باش غنجبدو زاد 4 موان زاد 3، نستعملو لا لوا فوندامونطال دو لا هيدروستاتيك. باش نعرفو هاد لا هوتور زاد 4 موان زاد 3، خاصنا نستعملو لا لوا فوندامونطال باش نوصلو لهاد لا هوتور اللي عندنا مجهول. اول حاجه غنستعملو لا لوا فوندامونطال دو لا هيدروستاتيك entre 1 et 2 يعني P2 moins P1 إيكال غو ديال الفلويد اللي عندنا هو الماء، هنايا غو ديال الفلويد عندنا هو الماء، وديال لو فوا جي فوا زد 1 موان زد 2. مورا تاني نخدمو لا لوا فوندامونطال دو لا هيدروستاتيك entre 2 et 3 entre 2 et 3، يعني P 3 moins P2 إيكال غو ديال لو فوا جي، عفوا ماشي غو ديال لو، غو ديال الميركور فوا جي فوا زد 2 موان زد 3. هنايا زد 2 موان زد 3 كما كتشوفوا في هاد التمرين عندنا في ميم نيفو، حيت قال لك ملي غنزيدو داك لانكول غيوليو في نيفو واحد، يعني في ميم نيفو. يعني هاد زاد اللي كاينه هنا هي زاد، يعني كيتساواو، يعني زاد 2 يعني زاد 2 موان زاد 3 زاد 2 كتساوي زاد 3، يعني هاد الفرق بيناتهم غيكون كيساوي لينا زيرو الا كانوا كيتساواو، يعني بي 3 موان بي 2 تكون كتساوي لينا زيرو. مورا غندوزو لا لوا فوندامونطال. دابا غنستعملو لا لوا فوندامونطال هيدروستاتيك entre 3 et 4، يعني P4 moins P3 الإيكال غو اللي عندنا هي ديال لانكول، غو لانكول غو لانكول فوا جي فوا زاد 3 موان زاد 4. يعني من عندنا هنا نديرو واحد من خلال واحد
وجوج وجوج عفوا جوج وثلاثة هنا هو fondamental de la hydrostatique entre 3 et 4. يعني من خلال واحد بليس جوج بليس 3 اش غتكافئ لينا هادي؟ تكافئ لينا بأن بي دو موان بي ان بليس بي 3 موان بي دو بليس بي 4 موان بي 3 اش غتساوي لينا هادي؟ هنايا غتمشي لينا بي 2 مع بي 2 بي 3 بليس بي 3 مع بي 3 غتمشي، يعني اش غيبقى لينا؟ غتبقى لينا بي 4 موان بي 1 بي 4 موان بي 1. وعندنا في التمرين كما كتشوفوا هنا بي 4 ما هاد البوان 4 ما وراها حتى ليكيد، يعني بي اللي كاين هنا بي اتموسفيريك، وهنا بي ديال النقطة 1 بوان 1 حتى هي بي اتموسفيريك، يعني ما وراها حتى ليكيد. يعني بي 4 ايغال بي 1 بي 4 ايغال بي 1 ايغال بي اتموسفيريك. يعني الفرق بيناتهم غيساوي لينا زيرو. هاد الفرق بيناتهم يعني ملي غنجمعو بي 4 بي 4 موان بي 1 كما جمعنا هنا في الاول، يعني غيكون غتساوي لينا غو ديال لو فوا جي فوا زد 1 موان زد 2 بليس بليس غو ديال لانكول بليس غو ديال لانكول غو ديال لانكول فوا جي لانكول فوا جي فوا زد 3 موان زد 2 زد 3 موان زد 4. هنايا ما زدناش غو ديال الميركور فوا جي فوا زد 2 موان زد 3 حيت كيتساوي لينا زيرو. هاد الفرق ما بين هاد البريسيون علاش؟ حيت زد 3 كما قلنا كتساوي زد 2، يعني بي 3 موان بي 2 ايكال زيرو، يعني ما غنزيدو والو، عندنا هنا زيرو. يعني غتبقى لينا هادي ديال غو ديال لا فوا جي فوا زد 1 موان زد 2 وغو ديال لانكول فوا جي فوا زد 3 موان زد 4. وكما قلنا عندنا بي 4 ايكال بي 1 ايكال بي اتموسفيريك. هادي اش كتعني لينا؟ يعني الفرق بيناتهم غيكون كيساوي زيرو، حيت بي 4 ايكال بي 1، يعني غولو فوا جي فوا زد 1 موان زد 2. لدينا هاد غو ديال لانكول الطرف الاخر غتولي غتساوي لينا ناقص غو ديال لانكول فوا جي فوا زد 3 موان زد 4 موان زد 4. يعني هاد ناقص اللي ضربنا هنا غتولي ناقص زد 3 بليس زد 4، يعني غو ديال لو فوا جي فوا زد 1 موان زد 2. هنا اش غتساوي لينا؟ غتساوي لينا غو الكول فوا جي فوا زد 4 موان زد 3. علاش قلنا زد 4 موان زد 3؟ حيت عندنا هاد الموا هنايا، موان عامل لي زد 3 موان زد 4، يعني هي ناقص زد 3 بليس زد 4، يعني هي زد 4، يعني هي زد 4 موان زد 3. غو ديال لانكول فوا جي فوا زد 4 موان زد 3 تساوي لينا غو ديال لو فوا جي فوا زد 1 فوا زد 1 موان زد 2. هنايا دابا غنقسمو الطرفين بجوج على غو ديال لانكول فوا جي باش تخرج لينا زد 4 موان زد 3 اللي كنقلبو عليها. يعني الا قسمنا الطرفين بجوج على غو ديال لانكول فوا جي،
يعني جي غتمشي لينا مع جي، غتبقى لينا زاد 4 موان زاد 3 غتساوي لينا غو ديال لو على غو ديال لانكول فوا زاد 1 موان زاد 2. مدرنا والو، قسمنا غير على غو ديال لانكول فوا جي في الطرفين بجوج، مشات جي مع جي ومشات غو ديال لانكول مع غو ديال لانكول، يعني بقات واحد. وهنا غو ديال لو فوا جي على غو ديال لانكول فوا جي، غتمشي جي مع جي تبقى غو ديال لو على غو ديال لانكول، هي اللي حطيناها هنايا. مورا عندنا نديرو تطبيق عددي، عندنا غو ديال لو هي واحد وغو ديال لانكول هي 0.8. نسيت ما عطيتكمش في التمرين غو ديال لانكول في التمرين هي 0.8، غو ديال لانكول هي 0.8 كيلوغرام بار سنتيمتر كيوب، هي غو ديال لانكول. وعندنا زاد 1 موان زاد 2 كما حسبنا في السؤال الاول، هي الفوليم ديال لو على لا سيرفاس. كنا حسبنا كانت الفوليم ديال لو هو 20 والسيرفاس 2، يعني 20 على 2 هي 10. مورا غنحسبوها، بلاتي نحسبها بكاليكاتريس ونرجع لي عندكم. هادي غتساوي لينا 12.5 سنتيم، يعني لا هوتور زاد 4 موان زاد 3، يعني هاد لا هوتور زاد 4 موان زاد 3 كنا نقلبوا عليه باش نحسبوا الفوليم ديال لانكول هو 12.5، هو 12.5. وكما قلنا من قبل الفوليم ديال لانكول، فوليم بصفة عامة هو لا هوتور فوا لا سيرفاس. يعني لا هوتور لقينا زاد 4 موان زاد 3، زاد 4 موان زاد 3 فوا لا سيرفاس. زاد 4 موان زاد 3 لقيناها 12.5، ولا سيرفاس ديال التشيب عندنا في التمرين 2 سنتيمتر كاري، يعني 12.5 في 2 هي 25، هي 25 سنتيمتر كيوب، حيت عندنا سنتيم كاري مع السنتيم هي سنتيمتر كيوب. يعني الفوليم ديال لانكول هو 25 سنتيمتر كيوب. يعني هاد الفوليم ديال هاد لانكول اللي زدناه هنايا باش ولا لينا هاد النيفو 3 زائد 3 مع زائد 2 في نيفو واحد هو 25 سنتيمتر كيوب هو الفوليم. نتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو، وان شاء الله في الحلقه المقبله غنطرق واحد التمارين ديال لا لو فوندامونطال نزيد نخدمهم باش تبان شويه الفكره، تحدثوا على لا بوسي دارشيميد ان شاء الله مور هاد الفيديوهات اللي غندير في لا لو فوندامونطال. ودمتم في رعاية الله، الحلقة المقبلة ان شاء الله.